هدول عم يحاولوا يهربوا. بعتوا لنا سيارة دعم بسرعة لهون، بعتوا لنا سيارة دعم لهون، بسرعة دعم، يلا رح يهربوا، بسرعة بدنا نلحقهم. تحرك، ما تضيعوا وقت. اطلع بسرعة بسرعة، يلا اطلع وراهم لحقهم. ايه معلم، ماشي امرك. لك شبك، وين مفكر حالك ماشي؟ بدك تدعسنا يعني؟ رجع لورا. مو شايف الاولاد عم يلعبوا؟ يعني بدك تدعس العالم؟ ممنوع السرعة. السيارة متجهة لأرانجويس، الحقوني بسرعة. امسكولي مانين وهو عايش. كرر كلامي، بدي مانين عايش. انزل من السيارة وارفع ايديك بسرعة. عم اقول لك انزل من السيارة. السيارة فاضية. سيدي، فتشنا السيارة ولقيناها فاضية، الظاهر انهم قدروا يغشونا. خدعنا الحقير. Y que quiere el mundo ponerte a viajar. Lady, yo quiero amarte.